أهلا بيكم. تصميم جديد لشنطة صغيرة سهلة جدا وبسيطة، هنشوف طريقتها في فيديو النهاردة. هشتغلها بخيط مكرمية قطن. هنحتاج 400 جرام، حوالي 200 متر. الخيط ده سمكه 3 ملي، فهشتغل بإبرة 5 ملي. هعمل عقدة البداية و30 سلسلة. وبعدين 2 سلسلة لبداية أول سطر. ألف الخيط على الإبرة واشتغل في السلسلة التالتة عمود. واشتغل السطر الأول من 30 عمود. وعشان أبدأ سطر جديد ارتفع ب2 سلسلة والف الشغل واشتغل من اول غرزة عمود في الحلقة الخلفية. وكمل القطعة كلها بغرزة عمود في الحلقة الخلفية، كل سطر من 30 عمود. اشتغلت بالظبط 20 سطر، كان ارتفاعهم 35 سنتي. في المرحلة دي بنقص سوستة أكبر من عرض الشغل بحاجة بسيطة، وبنبدأ نخيطها على الحرف. في الخياطة بتني بداية السوستة وبعدين نمشي على خط مستقيم.
وبانتظام مع الغرز الكروشيه. خيطت الناحية التانية بنفس الطريقة. دلوقتي هنشتغل غرز سحب. هنعمل غرزة واحدة عند بداية كل عمود. ونشد الخيط كويس قوي في غرز السحب دي. لو عدينا غرز السحب اللي اشتغلناها هنلاقيهم 20، نفس عدد السطور. بعدهم بنقطع الخيط. هشبك الخيط في الجهة التانية واشتغل 20 غرزة سحب بنفس الطريقة. غرزة واحدة عند بداية كل عمود ونشد الخيط. هنشتغل للجنبين قطعة صغيرة، هنبدأها ب5 سلسلة.
من السلسلة التانية هشتغل غرز حشو، يعني 4 غرز. سلسلة وارتفع بغرزة حشو في الحلقتين. بعد 5 سطور هثبت حلقة نص دايرة مع السطر الأخير. وقبل ما اقطع الخيط اسيب حوالي نص متر للخياطة. ده هيكون شكل الحلقة، غرز الحشو لبره والحلقة كأنها متثبتة من جوه الشنطة. قبل ما نخيط بنستخدم مشبك ونثبت الجزء اللي هنخيطه حسب عدد الغرز. وده هيكون شكل الجنب، بصراحة مميز قوي. هثبت دبابيس للقاعدة لأنها بتحافظ على الخيط.
اليد هنشتغلها بطريقة السلسلة المزدوجة. هنحتاج 2 جنش، وهنسيب حوالي 3 متر خيط بنلفه على الإبرة بالشكل ده قبل كل سلسلة. اشتغلت اليد بطول 90 سنتي، وآخر سلسلة مزدوجة نشتغلها من قلب الحلقة التانية. نقطع الخيط ونستخدم إبرة عشان نخفي الطرفين. الشنطة رغم حجمها الصغير لكن لها سعة كويسة جدا وبسيطة قوي، والجمال في البساطة.